اهلا بيكم في حلقه جديده من عرب هاردوير. انا بسجل الحلقه دي تقريبا نص ساعه قبل الفطار، فمعلش اعذروني لو بتلعثم في الكلام او الدنيا طالعه مش صح من بقي يعني. بس احنا عندنا برودكتس النهارده كتير عايزين نعمل لها انبوكسنج، وده يعتبر فيديو اول مره من نوعه في عرب هاردوير. احنا عملنا انبوكسنج قبل كده بس مش بالعدد او بالكميه اللي هتشوفوها النهارده، ومش بالحاجات القويه اللي معانا النهارده برضه. اول حاجه معانا هي حاجه بصراحه انا مستني اشوفها في الواقع في الحياه بقالي كتير جدا، وهي الشيء ده كاستم ليكويد كولر من كورسير. انا بقرا بالشقلوب لا مؤاخذة. الاكس اتش 305 اي ار جي بي برو سي بي يو هارد تيوب ووتر كولينج كيت. انا بصراحه متحمس جدا نفتح الصندوق ده. خلينا ما نتاخرش عليكم ونفتح كل حاجه مع بعض. حد هيقول لي في الكومنتس دلوقتي البوكس مفتوح، قول لي الجمارك. في عندك الريزرفوار اهو، شايفينه. دي يا جماعة شوية عدة كده علشان تستخدمها في ان انت تتني الهارد تيوبس. الهارد تيوبس دي حوار اصلا ومحتاجة هيت جن وبتاع، بس هما مدين لك كيت علشان تساعدك ان انت تعمل كل حاجة وما تتعذبش وانت بتعملها. خلينا نبعد ده شوية. لا هي دي مش قصافة، هي دي تقريبا والله اعلم. هي دي بتخليك تلف البتاع كده علشان يبقى تمام. انا بصراحه دي اول تجربه ليا مع الكاستم ووتر كولينج تماما. عمري ما جربته قبل كده ولا عمري عملت اي حاجه فيها كاستم ليكويد كولينج. وده يعني منشار، مش محتاجة حاجة يعني. بعتلك لك منشار عشان تقص بيه الهارد تيوبس. انا مش عارف ده ايه بصراحه، عايز اعرف، ما عنديش اي فكره. ودي والله اعلم تقريبا علشان تثبت التيوبس بيها، تدخلها هنا وتثبتها عشان لو انت بتعمل عليها اي حاجه. انتوا مش متخيلين يا جماعه في كام حد في الشركه عايز يفتح البتاع ده. شايفين كابل الساتا ده كابل ساتا يعني من العصر الحجري، بس قشطه يعني مش فارقه. تفتكروا دي اكريليك ولا ازاز؟ هي شكلها اكريليك. دي شكلها البيز بتاعته ومعاها شويه حاجات تانية. هي دي ديفنتلي البيز بتاعته. معانا 3 مراوح، ده عشان الراديتر طبعا. خلينا نفتح لنا واحدة كده ونشوف ايه بتقول ايه. في عندك كنترولر عادي يعني مش حوار. ودي المية مكتوب عليها composition propanediol glycol pure water others germicide and dye. dye معناها ان دي متلونة بلون، ما هو هذا اللون انا مش عارف، بس انا بصراحة مش عايز اخاطر افتح دي لان الحاجات دي قاعدة بتتشقلب في المخزن عندنا كل شوية، خليها لبعدين. وده بقى الووتر بلوك. الووتر بلوك ده كده عامل زي البتاع اللي بتبقى جايه في الووتر كولر وتركبه على السي بي يو والدنيا بتبقى فل زي الفل تمام كده جامد. هو شكله جاي عليه بري ابلايد ثيرمال بيست، وجاي معاه كذا سوكت او كذا براكت علشان الاختيارات المختلفة كلها بتاعة الأيام دي. بيركب على ال جي 1700 ال جي 1200 11.5 اكس اي ام دي سوكت اي ام 4. بس انا عاجبني ان هما فعلا يعني كل حاجة متنظمة بطريقة مش طبيعية. وهنا ده الراديتر. بصراحة يعني مش شايف اي لازمة ان احنا نفتحه لانه راديتر طبيعي جدا. هو الفرق الوحيد ان هو زي ما انتوا شايفين بيركب التيوبس هنا مع الفيتنجز بقى، دي كلها فيتنجز. والهارد تيوبس اهي بقى مش عارف فيه ايه. ار جي بي هاب عشان تزود مراوح لو في ار جي بي لو انت عايز. ودي زي ما قلت لكم الهارد تيوبس، وعارف انها اصعب حاجه ممكن تتعمل في الكاستم ليكويد كولينج. الهارد تيوبس دي لازم تسخنها الاول وبعد كده تتنيها بطريقه معينه بحيث انها التانية تبقى صح
والبريشر ما يبقاش زياده وحوارات كتيره قوي كده. الموضوع محتاج والله يعني محتاج له حلقتين 3 علشان نعرف نعمل بي سي بيلد كاستم ووتر كولد. وده علشان تبقى تحط بيه الميه اللي عايز تحطها في الريزرفوار. شايفين؟ ودي بقى الفيتنجز اللي بتركب ما بين كل تيوب والتاني. هو من كتر ما الحاجات دي يا جماعه حساسه، هما حاطينها في البابل راب ده، وحاطين يعني كل الفيتنجز اللي ممكن الواحد يحتاجها. بس كنت اتمنى بصراحه ان هم يبعتوا فيتنجز اكتر من كده، لان تركيب التيوبس في الكاستم ليكويد كولر بيبقى مش ألذ حاجه، والناس بتحتاج ساعات فيتنجز وما بتبقاش لاقيه وما بتبقاش عارفه تجيب منين، عشان بيبقوا عايزين يعملوا شقلباظات جوه الكيسه بتاعتهم ويبقى شكل الكيسه حلو بالووتر ليكويد كولينج. بس قشطه يعني. تاني حاجه معانا النهارده هي لابتوب ايزوس فيفو بوك. خلينا نفتح كده ونشوف. اكتر حاجه عجباني في اللابتوب ده ان هو ما اتلمسش قبل كده. اللابتوب ده يا جماعه مختلف عن الفيفو بوكس اللي احنا كلنا نعرفها. بس قبل ما نخش في اللابتوب ده خلينا نشوف الاكسسوارز اللي جايه معاه. في الشاحن ده 120 واط. خلينا نخش في اللابتوب نفتحه كده اول مره. معلش انا بصمت عليه. خلي بالكم ان دي اول مره افتح اللابتوب ده، فانا مش عارف هو ايه اللي موجود فيه. اللابتوب الديتيلز بتاعته رهيبه. الانتر هنا شكله عامل ازاي؟ اعتقد ان دي كمان بتنور، اعتقد ان الكيبورد كلها بتنور، والاسكيب كمان لونه بالاحمر كده، شكله يعني اخر قلبه. الساوند بتاع اللابتوب ده لو انتوا شايفين باي هارمان اند كاردن. هارمان اند كاردن من اكتر الناس المعروفه في الصوتيات. وكمان انا لسه واخد بالي من حاجه تانية دلوقتي عما اللابتوب يفتح، ان هم حاطين سلايدر هنا علشان يعني لو انت بتخاف ان حد هاكر يخش على اللابتوب بتاعك، فدي حاجه ممكن تريحك شويه من الموضوع ده. عندنا برضو لابتوب تاني سبحان الله من ايزوس برضو، بس المره دي من ريبوبليك اوف جيمرز. اللابتوب ده بقى انا متاكد 100% ان هو لابتوب خزعبلي، يعني كفايه وزنه بصراحه. خلينا برضو نفتحه كده ونشوف ايه دنيته. Day 2. بصراحه يا جماعه انا معرفتش اكمل الفيديو اخر مره علشان كنت عايز افطر، فرجعنا تاني نكمله. المهم اللابتوبين اتسطبوا وكل حاجه الويندوز شغال عليهم دلوقتي. يعني لو حابين اوريكم كده الاتنين جنب بعض. اوكي هو ده ما بينزلش قوي، بس ده ما بينزلش قوي برضه. ده تقريبا الشاشه بتاعته اولاد، وده الشاشه بتاعته اي بي اس عاديه جدا. بس دي التردد بتاعها بيوصل ل 165 وممكن تبقى دايناميك تقل ما بين 83 هرتز او 165 هرتز. ده طبعا عشان توفير البطاريه وكده يعني. هو جايب ار تي اكس 3080 وفي 11900 يديك اجمد حاجه من كل حاجه، والرامات فيه محطوط فيه 36 جيجا بايت. مفيش غير الان في ام اي يا جماعه 2 تيرا بايت. ما شاء الله يعني ايزوس بعتلنا حاجه قيمه جدا يعني. بس هو اكتر حاجه عجباني في اللابتوب ده النوب دي ممكن يبقى لي اعتقد ليها كذا فانكشن غير انها تبقى فوليوم ويل. المفروض لما بيضغط عليها كده بتعمل حاجه بتعمل ميوت اهي، بتعمل ميوت للفوليوم تماما. بس انت ممكن من البروجرام بتاع ايزوس تحدد لها انبوتس معينه. نيجي للفيو بوك، مش عارف ليه كنت متخيل ان هو هيبقى تاتش، بس هو مش تاتش خالص. والاغرب من كده ان هو محطوط عليه جي فورس ار تي اكس بس في اي ام دي راديون سوفت وير، فغالبا الشيب اللي محطوطه هنا فيها انتجريتد جي بي يو. ان انت تشوف انتجريتد جي بي يو مع انفيديا مش حوار مريح. اللابتوب ده يا جماعه بيجي ب 16 جيجا بايت رام، وفي 5800 اتش بتاع اي ام دي رايزن 7. في كارت شاشه 3050. يعني هو اللابتوب ده المفروض سعره يكون عامل في حدود 15 ل 20000، بما ان ال 3050 هي اقرب حاجه لل 1660 سوبر. بس ده التردد بتاع الشاشه 60 هرتز. فهم اللابتوبين 4K. ده طبعا هيبقى مناسب للاديتنج وكل حاجه، بس ده هيبقى احسن علشان اولا الشاشه الاولد، وعلشان هو الشاشه بتاعته بانتون فاليديتد. بس ان شاء الله هيبقى في مراجعه لللابتوبين دول علشان نعرف اكتر عنهم، نعرف ايه بقى مميزات وعيوب كل واحد. النهارده ايه ده تبعتلنا ده 512 جيجا بايت يا جماعه، ريد اب تو 800 ورايت اب تو 700. بصراحه الكارت ده انا عارف ان انا لو شفته في اي حته هيبقى مش اقل من 5 6 7000 جنيه.
تخيل انت مثلا لو اي حاجه من الكونتاكت بادز دي باظت، يعني انت من الاخر كده لو في اي حاجه حصلت للكونتاكت بادز كده، يبقى كده ال 5000 جنيه او 6000 جنيه او 7000 جنيه اللي انت دفعتهم طاروا في الهواء. المهم يا شباب، ام اس اي بعتوا لنا 3 حاجات علشان احنا المفروض هنعمل لهم تجميع قريب جدا. اول حاجه كانوا باعتين لنا هي الشيء ده، باور سبلاي 1000 واط تقريبا 8، لا مش تقريبا، هو بجد 80 بلس جولد من سيريس الام بي جي، فهو غالبا بروفيشنال جريد قوي يعني، بس هو مش محتاج له انبوكسنج لان ده باور سبلاي يا جماعه، في الاول في الاخر مش هحاور عليكم يعني. بس بعت لنا بقى كيبورد، بصراحه انا كنت متحمس جدا ان انا اعمل لها انبوكسنج، اللي هي الجي كي 71 سونيك. ليه انا عايز اعمل لها انبوكسنج؟ عشان عايز اتاكد اللي انا شايفه ده بجد ولا هزار. AR layout او بمعنى اصح Arabic layout. طبعا انتوا عارفين قد ايه الموضوع ده نادر في الكيبوردز عامه، وشركات قليله جدا هي اللي بتعمله. جامد، طلع Arabic layout يا جماعه. اكتر حاجه بحبها في الحياه هو الفوليوم نوب بصراحه، هم بصراحه حاطينه في مكانه بطريقه لذيذه جدا، وفي باكورد وفورورد وبلاي وبوز بوتنز عندك كمان. والكيبورد دي ستايل البودنج لو انتم مش شايفين اهو، خلينا نشوف كده السويتش اللي محطوط هنا ايه. ام اس اي سونيك ريد سويتشز، تمام، ده حاجه عامله زي الشاري ام اكس سويتشز كده، بس تقريبا ام اس اي اللي عاملاها ومسميها سونيك ريد، وهي لينير، فده معناه ان صوتها مش عالي قوي. تقريبا عندك، طب اقول لكم ايه، خلينا نجرب البتاع دي ونطلع كل حاجه كده. بصراحه مش ناس كتيره بتبقى يعني بتحط حاجه زي الكيبورد باد كده او الهاند ريست الا قليلين، وغالبا بيبقوا الحاجه بتاعتهم غاليه. انا للاسف لحد دلوقتي مش عارف الكيبورد دي غاليه ولا نظامها ايه، بس يعني اي هوب كده ان هي ايه سعرها في الحنين. خلينا بقى نجرب الصوت معاكم كده ونشوف الحوار ده، لان هو في تقريبا ده بيغير الالوان، ده زي اللي هو لما تدوس على زرار تقوم هي عامله لك ايه، تقعد تلعب لك بالالوان. في حاجه انا لسه ملاحظها دلوقتي، ان هو عندك انديكيشنز هنا لحاجات مختلفه لبروفايلز مختلفه. ايه هي البروفايلز دي بقى؟ يعني كده البرايتنس واطي على الاخر، كده عالي على الاخر. وبالمناسبة الكيبورد دي ما فيهاش تاكتايل فيدباك قوي، فمش هتبقى مشكلة معاك في الاستريم علشان صوتها مش عالي للدرجة يعني. بمناسبة الاستريمنج يعني، خلينا بقى نخش في نقطة جديدة، الا وهي المايك اللي ام اس اي برضه بعتينه، بعتينه واللي انا طلبته منهم شخصيا، اللي هو الجي في 60. المايك ده لسه نازل ما بقالوش كتير حرفيا، وانا لما شفته طلبته منهم عشان انا بحب المايكات. ولو تفتكروا تقريبا تاني او اول فيديو ليا في عرب هاردوير كان عن المايكات. والمايك كبير جدا برضه. شوف مع باقي الاكسسوارز ايه عشان لو احتاجنا حاجه منها. ان شاء الله في حاجات كتير. اوكي نلبسه الطاقية دي. هل محتاجينها احسن؟ مش محتاجينها، زي بوب فلتر كده يا جماعه. ده السيت اب حرفيا بتاع المايك ده، مفيش اسهل من كده في الحياه. في كمان من تحت هنا يا جماعه هيدفون جاك، علشان لو انت عايز توصل السماعه بتاعتك بالمايك على طول وترحم نفسك من قرف الكمبيوتر. وغالبا اصلا الهيدفون جاك اللي هنا هيبقى احسن من اللي عندك في المذر بورد يعني، علشان مش هيبقى فيه طالع ستاتيك نويز على السماعه بتاعتك من كل الحاجات اللي جوه الكمبيوتر. في عندك مودات باي دايركشنال، وفي عندك تقريبا كارديود، وعندك اومني دايركشنال، وعندك سوبر كارديود كمان. في عندك ده النوب ده تقريبا للهيدفون، وفي عندك واحد للميكروفون، ده علشان تعلي الجين او تقلله بتاع المايك بتاعك، وده عشان السماعه بتاعتك تتحكم في الصوت بتاعها كمان. وبصراحه المايك سلس قوي في الحركه بتاعته، والكونستراكشن بتاعه شكله رهيب يعني. هما باعتين يا جماعه حاجتين لذاذ هنا جدا، بلاستيكتين حرفيا يعني، مش حاجه مكلفه اصلا بالنسبه لهم، بس هما ده يعني بيثبتوا لك بيه قد ايه هما ايه جامدين. شايفين الفورم اللي هنا ده انت لو عايز تعلق المايك بتاعك على ستاند ومش عايز تسيبه على الستاند دي على الديسك بتاعك، هما بتاعتين بلاستيك كده علشان ما تخليش اي حاجه تخش جوه.
وفي نفس الوقت تحافظ على منظر المايك اللي هو شكله اوريدي حلو جدا يعني. المهم بقى خلينا نجرب المايك ده ونبطل ايه نلعب بعصا. معكم عادل فخري من عرب هاردوير. خلينا كده نغير الكارديو باترنز وانا بكلمكم. الو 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 الو. علي الجين بتاع المايك لان انا كنت موطيه على الاخر. هو كده الجين بتاع المايك على اعلى حاجه، فانت لو ما كنتش سامعني كويس قبل كده المفروض تكون سامعني دلوقتي كويس اوي. كده انا المفروض حاطه على الباي دايركشنال، كده انا حاطه على الاومني، كده انا على حاطه على السوبر كاردرويد. ده بمعنى اصح ان هو المفروض ياخد من وانا بتكلم ومن ظهره من الجهه التانية هياخد قليل قوي. المهم دي كانت تجربتنا السريعه لكام برودكت كده، الحاجات اللي احنا حسينا فعلا انها مهمه انها تتفتح قصادكم ونجربها يعني. وتستنونا في حلقه جديده ان شاء الله من انبوكسنج من عرب هاردوير في برودكتس كتير مش برودكت واحد. كان معكم عادل فخري، اشوفكم في حلقه جديده ان شاء الله. سلام عليكم.